السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. انا نصوب واحد الكيكه. عندي 6 البيضات، عندي كاس سنيده، عندي كاس الزيت، عندي شوية الخل، عندي كاس الحليب، عندي واحد دانون، عندي شوية اللوز، شوية الكركاع، شوية الزبيب، عندي الخمارات، عندي واحد الفانيليا، عندي شوية الطحين. انا غنخلط وانا معكم ان شاء الله. بسم الله. غنبداو باول حاجه، انا غادي ندير اللوز يطحن هو الاول. هو بعد ما تهرمش، ودابا غادي نهرمشو الكركاع. بعد ما هرمسنا الكركاع ان شاء الله غندوزو الخليط ان شاء الله. ودابا نطربو البيض هو الاول، غنزيدو كاس السنيده وغادي نزيدو الفاني. ودابا غادي نخلط هادشي. هنا درت الزيت، انا ندير كاس الحليب. الحليب انا غندير كاس دانون. ودابا غادي ندير الدقيق. شوفوا ديروا 6 المعالق، 7 المعالق، على حسب الطحين. كاين اللي تيشرب، كاين اللي ما تيشربش، وما تكثروش باش ما تجيكمش عاوتاني قاصحة، حيت كاين الطحين اللي تيشرب، كاين الطحين اللي ما تيشربش. ودابا غندير شي واحد شوية الخل باش تجي زوينة هشيشه، هي اللي تتهشش الكيكه. بقى جارية شوية، خصني واحد جوج معالق باش يلاه تعقد شوية. ندير خمارات، 3 ديال الخمارات، وحده راه درتها هي الاولى وجيت هاد جوجات. ايوا دابا تخلطات مزيان، حيت هي خصها تخلط مزيان. دابا غادي نديرو هاد شوية اللوز والكركاع، ودرت فيه واحد شوية القرفه داخل شوية، انا درت فيها شوية اللوز شوية الكركاع، كل واحد اشنو بغا يدير فيها على حسب الموجود اللي عندك في الدار. انا وجدت ال moule ديالنا، درت فيه الزبدة ودرت فيه اللوز effilé. انا غادي نخوي فيه الخليط. بسم الله بسم الله. انا بعد ما درت في ال moule، انا شوية اللوز وشوية هذا الزبيب وتزين من الفوق. صافي شوية اللوز وشوية ايوا صافي. دابا ان شاء الله غادي ندخلو الفران. مادام الفران دابا خليته شاعل يسخن باش ندخلو كيكة الفران سخون. ودابا غادي نديروها في الفران ان شاء الله. انا نديروها الفوق الفوق، ها هي حتى طيب ان شاء الله وانا معاكم. يلا نشوفوا الكيكه ديالنا صابت. ها هي وجدات الكيكه ديالنا كما تتشوفوا، اللهم بارك. وديروا j'aime باش ان شاء الله ديما يوصلكم الجديد. يلا السلام عليكم.